يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا ما يسد الزملاء رياك العرب ما يبون الا الكلام الوجيز والتهاني تسابق لك يا عبد وانت بن شيخ فالمغزى يعزل الغزل ما يسد اللزوم الا رياجيلا صفوف نياف فالمقاف لو نادري جامع أنت عبد العزيز ونعم والنعم أبوك ما رثت ناصر الشغر رجل الملوك شايب عند شيوخ القبايل بروك ما يسد اللزوم الا رياجي ماني مجامل ولا خواف الشيخ يذكر بمعروف العرب ما تبي غير الكلام الصحيح ومدحنا مدحنا بالكلام الصريح كل ما قال والشغر قلنا مديح واللزوم الشاعر اللي يحب كل قاف كلمته ما هي بمحذوفة أنت عبد العزيز وعزكم من قديم لو رحل ناصر الشغر مجدي مقيم سعد عين الرفيق وسقم عين الخصيم ما يسد اللزوم الا لعبت مع مطلق وصياف كم شاعر بازن بلوفه انت يا المشعل تقول شاعر جديد واحسب انك من ايام مضت مستفيد مار من قاف واحد بان كل الرصيد ما يسد اللزوم الا رياجيل حاول تعلم مع العراف غزوتك ما هي بمخلوفه البلا والجلا والسوق لا منك
والهوى لا تغير والبلد لا فسد كلها من شرور الحاسد اللي حسد ما يسد الأمور إلا رياح الكذب سوي ومر وطاف تذكر ولا هيب مشيوفة الخطا في لسانك والقشر في يديك وانا معك بقل الجهد بضحك عليك لا تعيب العرب والعيب والشر فيك ما يسد اللزوم الا الشعر من حضرتك ينعم يا شاعر بانت ظروفه زان سوق الغلا وانت تغلى على تاجر ما يحسب الرخص ولا الغلا كان من تعمل صدق ولا فلا ما يسد اللزوم الا رياجيلا خليك ما محمد الصحاف أصدق عراقي من الكوفة دون قصر بابن عايض ولا المنقرة كل شاعر ولا تقدر ونقدر لعبك مع العتيب يطاله وما فخره ما يسد اللزوم الا رياج الرجل هذا على خلاف والذيب في لحظة يحوم